فوت يا مو فوت. لطفية خليكي بالمطبخ. ايدك يا عمو. ليش راجع بكير؟ والله ما في شغل يا عمو، معلمي صرف كل الشغيلة. ولأيمتى بدها تضل هالحالة؟ ما بعرف يا عمو، هو هيك على طول الشغل بيدقر وبيمشي، بيدقر وبيمشي. خير ان شاء الله. امرق لعند الخضري واسأله على شو موصي ابوك. ايه امرك يا عمو، امرك. يا مو معتز، امرق لعند الفران، شوف ليش لهلا ما بعت الخبزات. ايه ايه بصير يا عمو، بصير. آمنت بالله على النار. وين بده يكون راح الشيخ؟ معقول يكون راح مرته تاني برات الحارة؟ لا يا ابي، أنا سألت. شو؟ يا ابي اليوم مو دورة. استغفر الله العلي العظيم. ايه راح يأذن العصر لك ابي لهلا ما بين. معقول يكون مرق بدون ما نكون منتبهين له؟ ابي معتز الله يرضى عليك نط على بيته بركي رجع. أنا بأمر عيونك أبي. يلا أبي يلا. يا ابي شو رايك تروح على البيت ترتاح، وبس يجي الشيخ على الحارة أنا بقول له يروح لعنا. لا أبي لا، شو ارتاح ما ارتاح، خلص أنا بدي الشيخ هون بالدكان، يعني بدي أشوفه بشغلة ضرورية هون بالدكان. على راحتك يا أبي. هي. شيخي؟ لا ان شاء الله مشان ما بيطول اخي، ما بيطول. هو المفروض يجي بعد جمعة بالكثير. ايه اخي. اخي هذا ترمو، الله يرجعه بالسلامة. امين جاه رب العالمين. يا ابي الشيخ لسه ما رجع. خالي ابو قاسم عنا، يا ميت اهلين وسهلين، ان شاء الله ريته نعيمة. الله ينعم عليك ويرضى عليك. خير صاري، شو بدك بالشيخ؟ لا شو بدي منه، ما بدي منه شيء. بس اختك ام عصام طابخه ديكين، هو بيحب هالاكله يا اخي، تعالي بعزمنا عند منها على الغداء، وبنفس الوقت في شغله بيني وبينه هيك ناس مستورة بالحاره. ايه شو علي، والله الشيخ عبد العليم كله بركة. ايه والله كله بركة. ولا تنسى ابو قاسم، ها انت اليوم شانع الكيس عند منا بالبيت، ها؟ ايه والله يتقل عليكم صاري، يعني من يوم ما ماتت هالمرحومه انا كل يوم عندكم على الغداء وعلى العشاء. ايه وكل الله يا عم، شو منك اهليه نحن، بعدين والله تعودنا عليك. الله يديمك صاري ويخلي لنا اياك. يلا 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 يا مو، يا مو. نعم يا مو. يا مو هي الخضرة وهي الرز والكمون الخشن، بدك شيء ثاني غيره؟ الله يسلمك. لا اللحمة وينها؟ شعب السك مع العصاعيس. اي يعطيك العافية. بدك شيء ثاني غيره يا مو؟ شو ما اشتغلت اليوم؟ لا يا مو ما في شغل، ما في شغل. لك ابني إذا ملاقي قعدتك رح تطول، اترك شغلك وروح اشتغل مع أبوك. لا يا مو مو مطولة، أنا عاجبني شغلي. لك أنت يسر على دكانة أبوك، روح ساعده. يا مو عمولي حالي بلاها رحت الدكانة. وشو بدك تقعد تعمل هون لكان؟ مرحبا معتز. أهلين، تفضلوا تفضلوا. يا ميت أهلين وسهلين، أهلا وسهلا. بهالقامة وبهالعين، شلونك سعاد؟ مشتقت لك. أهلين وسهلين بعدلية خانو. شلونك تقبريني؟ الحمد لله بنشكر الله. تفضلوا تفضلوا لحقتكم. يلا تعي يا بنات. نعم يا مو. خذوا يا مو، غسلوا الخضرة وحطوا اللحمة بالنملية. ها